Salut! Salut tout le monde! كي دايرين لاباس عليكم؟ j'espère que vous allez bien. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا لا نوفيل فيديو ديالي. الوغ فيديو اليوم ديجا خدمته معكم باش نكون صريحه، ولكن تساؤلات كثيره كيطرحوا عليا وقررت انني نعاودو اون اوتر ميثود اللي هو لي تيم او المواضيع المقترحه اللي تقدروا تحطوا لكم في البرودكسيون اكريت هذا العام في الجهوي ديال 2020. سي بور سا قررت انني نعاود لكم بطريقه مبسطه. المره اللي فاتت كنت درت لكم مجموع، خدمت لكم على اونتيغون لو ديرني لا بواط مارفي كاملين فيديو واحد. دابا غادي ندير لكم لا بواط بوحدها اونتيغون بوحدها، ولا كنتو باغي لو ديرني خطوها ليا في لي كومونتير. يكفي انكم فقط تكتبوا لو ديرني جور دان كونداني، وانا كذلك غادي نحط لكم اون فيديو خاصه بالمواضيع المقترحه اللي تقدروا تحطوا لكم في البرودكسيون اكريت كوم ان سوجي. الوغ كيف ما كتشوفوا انا ديجا كتبت كلشي في لو طابلو. غادي نقرا لكم ونبقى نقول ونشرح لكم با با. الوغ بالنسبه للتيم المقترحين او اللي مطروحين بزاف في لوفر ديال اونتيغون اللي يقدروا زعما يتحطوا لكم، هما كاينين كثارين، ولكن انا اختاريت لكم اللي قرابين ولا اللي يقدروا تطرحوا. اول حاجه قبل ما نقرا لكم بغيت نقول لكم فقط بانه مثلا باش كنعطيكم انايا شي سوجي في لي سوجي مثلا اللي فاتوا، راه ماشي ضروري تحط لكم لو سوجي بهذيك الطريقه اللي انا كنحطو او لا بهذاك، ولا مثلا ما انت باش نشرح لكم مزيان ما عرفتش واش كتوصلكم الفكره ديالي ولا لا. ممكن نحاول ما امكن نبسط لكم المعلومه. مثلا فاش كنحط لكم شي سوجي مثلا ما عرفتش كيف ما بيكون نوع، ماشي ضروري نسميه لكم. الطريقه باش كيتحط هذاك لو سوجي او لا فاصون باش كيطرحوا عليكم لا كيسيون راه كتختلف وتقدر، ولكن هو في الصوب ديالو كيبقى هو نيت. يعني مثلا لو كونفلي دي جينيراسيون اللي انا كنت خدمت معاكم، نقدروا نسميوه كونفلي دي جينيراسيون هكا بالخط العريض، ونقدروا نسميوه مثلا لي جون ما كيتصنتوش لي كونساي ديال لور بارون باغ اكزومبل. هذه حتى هي داخله في لو كونفلي دي جينيراسيون. يعني الا عندكم دي زارغومون خاصين بلو كونفلي دي جينيراسيون تقدروا توظفوهم حتى هذه راه صالحه حتى ليها. فهمتوني؟ ما عرفتش واش اليده وصلاتكم ولا لا. عفاكم خليو لي في لي كومونتير الا كنتو كتفهموني. انا كنحاول نهضر ابسط ما عندي باش توصلكم الفكره. المهم لي سوجي اللي حطيت لكم هنا راهم يقدروا يتحطوا لكم بحال هكا نيت بهاد الكلمات اللي محطوطين، ويقدروا يتحطوا لكم بصيغه اخرى، ولكن كيبقى المعنى واحد. خاصكم غير تخدموا الذكاء ديالكم شي شويه وغادي تفهموا. نبداو على بركه الله. اول تيم كنلقاوه في اونتيغون هو لا سوليتود، الوحدانيه. فاش كنبداو لا بياس اول حاجه كنكونوا كيهضر لو برولوغ على اونتيغون كيقول انها جالسه فواحد البلاصه سول. يعني الوحدانيه هنا فين كتجلى؟ عند من كتجلى عند اونتيغون، وكتجلى كذلك عند كريون. عند فين كتجلى عند اونتيغون انها وحيده في العالم ديالها قبل ما تنتحر، وكريون غادي تجلى عنده من بعد ما غادي تنتحر بنته عفوا بنت اختو، وغادي يتبعها ولدو ايمو، وغادي يتبعوا ماما اللي هي الزوجه ديال كريون اللي هي اوريدي. الوغ كيف ما قلت لكم هذا لا سوليتود كتجلى عند اونتيغون فاش كتكون بوحديتها في لا بياس كامله، هي كونفيرمي وعز على لو تبقى بوحدها. وكريون غادي تجلى عند الوحدانيه من بعد ما غادي يموت ليه ولده وبنت اختو ومراته. يعني المطلوب منكم من هاد لا فيديو هادي انا كنعطيكم لي تيم المقترحه، والمطلوب منكم انكم تقلبوا عليهم، تقلبوا على لا ديفينيسيون، تقلبوا تساعدوا ريوسكم باش انكم تاخذوا لو ماكسيموم دي فوكابولير، لو ماكسيموم دي زيدي اي لو ماكسيموم في دي اوسي دي انفورماسيون دي زارغومون، وتعقلوا عليهم باش الا تحط لكم شي سوجي من هادو اولا شي سوجي قريب ليهم بصيغه مغايره تلقاو راسكم ديجا خادمينو، وتلقاو راسكم دماغكم فيه ما يتحط فيه ما يتقال، وتلقاو ما تكتبوا. ماشي هي الا دخلتي ما يمكنش الا دخلتي القسم ما عندك حتى شي الامتحان عفوا ما عندك حتى شي فكره على شي موضوع، على الاقل خدموا على هاد لي سوجي وضروري غيتحط
واحد فيهم اولا شي واحد قريب لواحد منهم، ولا كان قريب ليه راه تقدر تخدم بهذاك الشيء اللي في هذاك لو سوجي اللي قريب ليه، يعني ما كاين حتى شي اشكال. الوغ نكملوا دابا. لو تيم الثاني اللي قريب بزاف ويمكن يتحب هو لو سويسيد، انتحار. لو سويسيد هذا من كيتجلى بيان سور عند انتيغون اللي غادي تنتحر، كيتجلى عند ايمون اللي انتحر من موراها، وكيتجلى عند اوريليس اللي انتحرت من مورا ولدها. حتى لو سويسيد. المهم هاد الهضره كنقول لكم طبقوها على هادشي كامل. لو سويسيد قلبوا عليه في البرودكسيون اكريت، تقدروا تستعنوا بان بيتيت ديفينيسيون واحد تعريف صغير تكتبوه على لو سوجي اللي غيتعطاكم وطرحوا اون كيستيون، اولا كيف ما خدمت معكم تهزوا لو سوجي كيف ما هو. هما غالبا تيكونوا حاطين لكم لو سوجي تقرا كتستعنوا به، كيكون تقريبا فيه اون بيتيت ديفينيسيون تستعنوا بها وتخدموا هذا لا كيستيون ديالكم. لي زارغيمون يكون على الاقل فيه دماغكم فيه واحد 2 و 3 زارغيمون اللي يقدروا يعاونوكم. الوغ السوجي الثالث هو لا فيولونس، العنف. يقدروا يطرحوا عليكم مثلا لو سوجي ولا السؤال ديال لا فيولونس، واش نتوما مع ولا ضد انه نحققوا داكشي اللي بغينا باغ فيولونس، اولا لي كوز لي كونسيكونس دو لا فيولونس. المهم شي حاجه بحال هكا. تعرفوا الديفينيسيون ديال لا فيولونس، وتعرفوا كنقول لكم ديفينيسيون ماشي اوبليغاتوار، وتعرفوا دي بتيت زارغيمون هكا ولا الاسباب والنتائج ديال لا فيولونس، وغادي تخدموا الامتحان ديالكم عادي وسهل وغادي يدوز مزيان. الوغ لا فيولونس فين كيتجلى في لي غارد اللي كانوا فاش لقاو انتيغون بغات انتيغي سون فخير، لو كادافر دو سون فخير، شدوها داوها للكريون وداوها بواحد القوه وبواحد العنف اللي فاش خلاو لاطراس ديال يديها بقاو ليها لي طراس ديال يديهم هما في يديها زرقين، بقى ليها الطراس ديالهم هما فاش وركوا عليها. هنا كتجلى لا فيولونس. الوغ لو تيم الرابع كاين لامور، الحب. لامور كيتجلى من باردون ايمون الانتيغون بكثرة ما هو كيبغيها وخطيبها اصلا في سون امون سون فيونسي، بكثرة ما انه كيبغيها اون فوا سمعها انتحر اوتوماتيكمون من موراها وطاح فوق الجثه ديالها، يعني بغى انه يبقى معها طول المده، سوا ميت سوا حي، بغى يبقى معها مابغاش يتفارق معها. الوغ كاين اوسي لو دوفوار. لو دوفوار كاين هنايا من انتيغون تجاه بولينيس، ومن كريون تجاه انتيغون. انتيغون تجاه بولينيس انها كتحس بواحد الواجب ديال انها خصها انتريس لو كادافر دو سون فخير بولينيس، ما تخليهش مرمي في الجردة. وكريون تجاه انتيغون انه حتى هو كيحس بواحد الواجب انه خاصو انه يمنعها من انها دير هذاك لو دوفوار ديالها اولا لو بروجي ديالها انها تانتيغي سون فخير، حيت الا دارتو غادي تجبد على راسها النحل. المهم كل واحد كيحس بلو دوفوار تجاه الاخر. كاينه اوسي لا ريسبونسابيلتي، تقدر تحط لكم اوسي لو سوجي ديال لا ريسبونسابيلتي من كيتجلى في لوفر من انتيغون تجاه بولينيس اوسي، حيت هنايا كيدور الموضوع كامل على لو بوفوار ديال انتيغون تجاه الاخ ديالها بولينيس. كتحس براسها ريسبونسابل عليه، يعني هي واجب عليها انها تونتيغي لو كادافر دو سون فخير. واحد الاشاره فقط، واحد اللعيبه صغيره نقولها لكم قبل ما ننساها، ما حديت فكرتها. راه ممكن انكم تاخذوا، يعني ملي كيحط لكم سوجي كتخدموا عليه عادي وكتاخذوا واحد ليكزامبل من لوفر اللي نتوما اختاريتو. مثلا تحط لكم واحد من هادو، كتاخذ اكزامبل، كتقتبس واحد المثال من لوفر اللي انت تريتي وكتخدم عليه. كتقول مثلا دون لو كا دو اولا باغ اكزامبل اولا تيل كو انتيغون من لي مثلا، وكتستعين بواحد ليكزامبل من لو تكست وكتسيتويه. كتقول ان هاد ليكزامبل جاي من انتيغون ديال الكاتب جون انوي، ما كتقولهاش من راسك، يعني تهامني جبتيها. فهمتوا؟ يعني كتخليو الحقوق ديال ماليهم كتذكروهم، ماشي غير كتحط المعلومه بحال هكا. هنا كيبان عاوتاني انك راك خدمتي وانك راك عارف على ايش كتكلم وانك على درايه بلوغ، وكتبان المصحح انك راك شاد وعارف اشنو كتقول.
الوغ كاين اوسي لو تيم ديال لا مور اللي هو الموت، كيتجي عندهم كاملين، عند أنتيغون، عند ايمون، عند اوريديس، عند بولينيس. كاين اوسي لو بوفوار نيت كنعيا دغيا. كاين اوسي لو بوفوار اللي هو الحكم، عند من كيتجلى عند كريون. وكاين لو كونفلي دي جينيراسيون اللي ديجا كنت خدمت معاكم، كيتجلى ما بين أنتيغون وكريون. اللي مثلا أنتيغون جينيراسيون جديده، كريون جينيراسيون قديمه، هو الخال ديالها هي بنت اختو، يعني دو جينيراسيون تو طافي ديفيرونت، كل واحد كيجري على بودو، كل واحد باغي يثبت راسو ويثبت هذوك المعتقدات اولا الامور اللي تربى عليهم، اولا الحوايج اللي مطروحه في العالم ديالو اولا في لا جينيراسيون ديالو للاخر. المهم بالنسبه لهاد لي تيم اللي كتبت لكم تقدروا تلقاو دوطخ تيم، مي هادو هما لي بلو تريتي في لا بياس ديال أنتيغون. الا كنتو باغيين ندير لكم لا بوط ا ميرفي خليوها ليا في لي كومونتير، كتبوا لي غير لا بوط ا ميرفي لا بوط ا ميرفي ونحطوا لكم ان شاء الله. وسي بالنسبه لو دارني جور تاع كونداني، كنتمنى لا فيديو تنال اعجابكم، تكونوا استفدتوا، تكونوا خديتوا بعض المعلومات. خدموا على هاد لي سوجي، عافاكم باقي لكم شهر، انا عارفاكم خدمتوا وكملتوا كل شيء، ما فيها باس تخدموا على هادو كاملين. كل واحد نخدم عليه وناخذ عليه دي زيدي من جوجل، نقلب نبحث نعصر دماغي وناخذ دوك لي زيدا ونحفظهم ونحفظهم باش هكذا نهار الامتحان ان شاء الله نلقى راسي فاهم وعارف وشاد، وعندي ما نكتب على الاقل عندي باش نقدر نتحرك ونكتب، ما نبقاش غير حاطه يديا على خدي. هذا ما كان بالنسبه للفيديو ديال اليوم، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. بالنسبه للناس الجدادين كنقول لكم مرحبا بكم في لاشين ديالي، تابوناو الا كنتم مازال جداد وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. خلي لكم الانستغرام ديالي هنا هو والفيسبوك هنايا، واللي بغى يتواصل معايا ويصيفط لي اي حاجه يسولني على اي حاجه مرحبا. فقط اكتبوا لي السلام، اكتبوا لي شنو بغيتو، ماشي غير السلام وصافي، حيت كاينين بعض الناس اللي يكتبوا لي وملي كنقول لهم على اساس كنجاوبهم على اساس انهم زعما تلاميذ، كنلقاهم انهم باغيين غير يتفلاو، كيكونوا فريمون تلاميذ ولكن باغيين والو، باغيين غير يتفلاو. سي بور سا كتبوا الموضوع ديريكتومون، كتبوا سلام بغيت برودكسيون انفيت، انا بغيت نسولك وطرحوا السؤال ديريكتومون، انا كنلقى لي دوموند في انستغرام وكندير اكسبتي وكنجاوب. هذا ما كان بالنسبه للفيديو ديال اليوم، كنتمنى الاعجاب ديالكم، بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده، وتهلاو فراسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.